ودابا جات الوقيته باش نهضروا على شي حويجات. الفيديو غيكون طويل شي شويه. كنعرفوا ان الكره فيها الربح فيها الخساره، الكره هذه، وحنا كمغاربه ما عمرنا كنتباكاو وكنتشاكاو وكنقولوا الكولاسه والخوصصه والجوساسه، وما كنديروش normalement، ما كنديروش مسرحيات ولا افلام ولا تنبقاو تنغنيو وتنتباكاو بزاف. فاش كنربحوا كنفرحوا، فاش كنخسروا كنقولوا راه خسرنا، سالينا سالات سدات، كنقلبوا وتنعاودوا نخدموا على راسنا. ولكن ضروري نهضروا على الماتش ديال المغرب مع فرنسا، plutôt ماشي غير هذا، كاع الماتشات ديال المنتخب المغربي مع المنتخب الفرنسي ديما كتكون فيهم مسرحية وتيكون فيهم فيلم، وحنا كمغاربه فاهمين الفيلم وعارفين حتى النتيجة قبل المقابله، عارفين ان حنا ما غنربحوش فرنسا. ورغم ذلك كيكون عندنا امل وتنقولوا لا، هاد المرة غادي نلعبوا كره وغادي نلعبوا معاهم كره، ما غاديش نلعبوا تحت الطبله، ما غاديش فرنسا ما غاديش تلعب معنا ملفات وصافي، لعبت معنا مرة واحدة في قطر وتنازلنا لهم. دابا لا، دابا زعما حنايا كنا طامعين اننا ما بقيناش نتنازلوا، ولكن لا، للاسف نفس الفيلم كيتعاود، نفس المسرحية المفروشه جدا كتعاود. ماشي غير حنا اللي قلنا، راه الاعلام العالمي، القنوات العالمية اللي دخلتوا راه غتشوفوهم كلهم كيستغربوا، حيت راه لا يعقل يكون هذاك هو الاداء، لا يعقل يكون هذاك هو المنتخب اللي لعب كاع هاد الماتشات، لا يعقل، ما يمكنش. الدراري داخلين ما كاينينش، كيعجنوا في الكره، ما شفناش الحارس ديال فرنسا. الوحيد اللي كان لاعب هو بونو، الا كان شي واحد خصنا نشكروه هو بونو، دار اللي عليه وبزايد حتى في هذا القياس، ماشي غير في هذا الماتش، في كاع الماتشات. ومن نهار بونو جا للمنتخب الوطني وهو ديما فاش كنوقفوا عليه في النهار الكبير كنلقاوه، ما عمرنا بونو وقفنا عليه ما لقيناش او لا خيبنا. ايوا سير يا بونو، من هذا المنبر تنقول لك الله يرحم لك الوالدين، شكرا شكرا، الله يرحم لك الوالدين. بالنسبة لهذا الماتش، الا رجعتوا الفيديوهات ديالي هذه 6 ايام تقريبا حطيت فيديو كنقول لكم انه فرنسا ما كتلعبش معنا كره، فرنسا كتلعب معنا ملفات، داكشي علاش ما غاديش نربحوا، ما غاديش نربحوا نهائيا. هادشي اللي كاين الاخوان، باش نكونوا واضحين، نكونوا واضحين. وحاجه اخرى بغيت نهضر عليها، هما الناس اللي كيمشيو كيهجموا على اللعابه، كيسبوا فيهم وكيعايروهم. خويا اختي، راه اللعابه ما عليهم والو، اللعابه نفذوا غير داكشي اللي طلب منهم فوق الملعب، قالت لهم ما تلعبوش ما لعبوش، سالينا. اش واللي هاجمين على المدرب وهبي، مع احتراماتي سي وهبي، ولكن هذيك راه ما خطه ما لعب ما فرقه ما les changements ما حتى شي حاجة، ما والو والو. ولكن معذور، معذور حتى انت، لانه كنت مضطر انك دير هذيك، تكمل معاهم هذيك المسرحية. حنا عارفين، حنا عارفين داكشي علاش الخوت بلا ما تبقاو تهجموا على اللعابه وتسبوا فيهم، راه ما عليهم والو، داكشي اللي تقال لهم تنفذوه صافي، السلام عليكم، ما كاينش، ما بلا ما نضربوش نسبوا الغربال، حنا هادشي عارفينه. داكشي علاش بارك علينا من هاد الصداع الراس وهاد الفيلم الحامض، عيينا منه وعيينا في صحتنا ومرضنا في صحتنا. داكشي علاش دابا غادي نطويو هاد الصفحة، اللي عنده شي خدمة يمشي يخدمها، اللي عنده شي مستقبل يمشي يشوفو. الماتشات الجايين ديال المنتخب، اللي مسالي ما عنده ما يدار وبغى يتفرج يتفرج، اللي سميتو ما يتفرجش عادي. ديك السهير ديال 3 الصباح والجوج حيت المنتخب لاعب ما بقاتش غتكون هذه اكيد. علاش؟ لانهم راه ما يكفيش انهم غير يعتذروا منا في البوستات، حيت اصلا ماشي هما سبب المشكل، لا لا لا، تسحبهم راه كما كيلعبوا هما كيديروا مجهود في ال terrain، حتى حنا كنديروا مجهود، حنا كنبقاو على اعصابنا وكنستريساو و50 مليار مليون جنسية كنتسبوا معاها، تيجيو يسبوا فينا وكندابزوا وكندافعوا وكنحاولوا نبينوا انه ديرها لا، حنا راه المنتخب ديالنا راه واصلين شي مراتب، وفعلا حنا راه واصلين شي مراتب اللي كبار بزاف، اللي ما يجيش اي واحد اي فرقه ضعيفة تحل علينا فمها، اي ضيف ضاع من ضفادع افريقيا يبدا يحل علينا فمو اللي مازال ما وصلش حتى قد هكا الربع ديال داكشي اللي وصلنا ليه. ولكن لا لا خويا، راه تنكونوا خدامين مع 8 الصباح وخصنا نفيقوا مع 6 الصباح، ورغم ذلك كنتفرجوا في الماتش حتى 2 الصباح. النهار فاش لعبنا مع هولندا ما نعسناش كاع نهائيا، بقينا حتى 5 الصباح، صلينا كلينا لبسنا حوايجنا مشينا للخدمة، ما نعسناش 24 ساعة. علاش هادشي كله؟ هو باش تجي انت في الاخر وتجي واحد الدولة تقول لك غادي نعطيك كذا كذا باش لا لا، راه هذيك ما كديرش، ما كديرش. دابا حنا غادي نتفرجوا فيكم غير ما نستطاع اليه سبيلا، الا قدرنا نتفرجوا صافي. دبروا راسكم دابا شغلكم هذاك، منتخبنا وبغينا ليه الخير وبغينا نزيدوا لقدام وبغينا رايه البلاد ديما تكون مرفوعة، ولكن ما اكيد ما بقيناش غنديروا هذاك الحماق ديال نسهروا ونتبعوكم وقبلوا، لا لا، يسمحوا لينا يسمحوا لينا، ديروا اللي بغيتوا، لعبوا وربحوا، بغينا الربح بغيناه، ولكن ما تسناوش منا كل مرة انكم تهرسونا وكل مرة ديروا علينا هذا الفيلم الحامض وتسناو ديما نتبعوكم بنفس الطريقة اولا نسيبورتيكم بنفس الطريقة. راه لا لا ما يمكنش، راه المغاربة كاملين عارفين وعايقين وحافظين الفيلم الحامض، الفيلم الحامض اللي كيتعاود في كل مرة. عندنا منتخبات اخرى اللي كنستمتعوا بها، عندنا منتخب ديال الشبان تبارك الله كنستمتعوا، ما كاين لا ملفات لا تحت طبله، كاين غير الكره راه ما عندك في رجليك. كاين منتخب الاناث، كاينين رياضات اخرى، كاين الفوتسال تبارك الله من كاس لكاس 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 ما شاء الله تبارك الله، كاينين العاب القوى، كاينين بزاف فين نتفرجوا ونستمتعوا، ماشي بالضرورة المنتخب الاول. المنتخب الاول الى اشعار اخر، يكون خير يكون خير.